بسم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. معاكم رحاب صلاح. النهارده هنعمل بسكوت اليانسون، حاجه كده من الزمن الجميل. كانت جدتي ووالدتي بيعملوه، حاجه كده ريحتها حلوه قوي وطعمه جميل جدا وناعم وخفيف جدا. بصوا الفراغات دي يا جماعه، الفراغات دي بتدل على نجاحه. بصوا من جوه عامل ازاي، وكله كده واخد لون واحد، وطعمه حلو وخفيف وناعم، حاجه كده جميله وخفيفه من روايح زمن جميل بجد. يا رب ينال اعجابكم، ولو عجبكم ما ننساش الاشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، عشان نوصل بيكم بإذن الله. يلا بقى نشوف احنا عملناه ازاي. انا معايا 3 كوبايات دقيق، كوباية زيت، كوباية سكر، 4 بيضات، معلقتين ينسون، فانيليا طبعا عشان البيض، وكيس بيكنج باودر. يا ريت الكوبايات اللي هنستخدمها تكون كوبايات واحدة، يعني تعايري بيها كل حاجة. تمام. هنزل اول حاجة بالبيض والسكر، كوباية سكر وكوباية زيت و4 بيضات. هبدأ اضربهم كده بالمضرب، مضرب بقى، خلاط، تربيهم بالمضرب اليدوي على ايدك، اي حاجة. طبعا الاسهل والاسرع المضرب الكهرباء، لكن حابة ان انتي تضربيه على ايدك عادي، حابة برضو ان انتي تضربيه في الخلاط عادي. الدقيق بس اللي هينضاف في الاخر وتعجنيه بايدك. ويا ريت مقاس الكوبايات تكون واحدة، اللي هتعايري بيها تكون واحدة. هضرب كده كويس، انا نزلت بكوباية الزيت، هضرب كويس لحد ما السكر بتاعي يدوب والخليط تحس ان لونه فتح زي ما انتي شايفة كده. ونزلت بمعلقتين اليانسون، هنزل بقى كده بالدقيق واضرب بالمضرب برضو. ممكن في الخطوة دي تستغني عن المضرب خالص وتعجنيهم بايدك او بمعلقة خشب. هحط كيس بيكنج باودر، وهنزل بالكوباية التالتة. هو خد معايا بالظبط ال3 كوبايات دقيق. انا هضرب كده بالمضرب. حابة انتي تلمي بقى العجينة كده بايدك، هي يعني لم بس، هتلمي العجينة بايدك. انا لميتها بالمضرب، هي كده مش محتاجة مني اي سوائل، ولا انا حطيت فيها سوائل، لا لبن ولا مية ولا اي حاجة، انا ما حطيتش اي سوائل. السوائل بتاعتي كنت معتمدة على البيض وعلى الزيت بس. عايزة اقول لكم بسكوتة جميلة وهشة وجميلة جدا. معايا هنا بقى صينية، انا دهناها زيت بالمنظر ده، بس حاطة زيت كتير مش حبة صغيرين يعني. وهرش رشة سمسم، وهنزل بالخليط بتاعي. الزيت اللي انا عاملاه ده برضو عاملاه عشان الوش. هنزل كده بقى بالخليط، بصوا تقيل ازاي. قلتلكوا هي عجينة تقيلة، يعني مش زي بتاعة الكيك. الكيكة بتبقى خفيفة لكن دي تقيلة بسكوتة. المنظر ده كده. انا كده حطيت الخليط بتاعي كله، هاخد بقى من الزيت اللي انا حطاه تحت ده زي ما انتوا شايفين طالع على الوش اهو، هحطه في الاسباتولا كده وابدا اسوي الوش، او تدهني ايدك زيت وتبططيها. انا استعملت الاسباتولا بدل ايدي، بس هاخد زيت. بصوا ده الزيت اللي انا كنت حاطاه تحت طلع على الوش معايا اهو، يعني في جزء تحت وجزء طلع على الوش، سويت بيه الصينيه. عشان كده بقولك حطي شويه زياده. هحطها بقى على درجه حراره 180. انا كده برش برضو على الوش سمسم، واحطها على درجه حراره 180. وما تستوي بقى هوريها لكم. بصوا هي كده بقى استوت. هي زي يعني قريبة من الكيكة، بس مش طرية، ناشفة شوية. انا بقى هحمصها في الفرن. معايا كده سكينة مشرشرة، هقطعها كده نصين وهبدأ اقطعها صوابع بالطول.
بالمنظر ده كده، وهارجع ارصها في صينية وادخلها الفرن بقى تتحمص، لان هي برضو طرية مش ناشفة، لازم ترجع الفرن تاني. بس الفرن تبقى درجة حرارته هادية بقى عشان تاخد وقتها وتاخد لون، يعني كلها تبقى لون موحد. تمام فاهميني؟ يعني كلها تبقى لون موحد. هي مفرغة وهشة، بصوا هشة ازاي وعليت معايا قد ايه. هي شفت كنت في الصينية قد ايه. معايا صينية بقى انا مش دهنها اي حاجة. انا هحط شرايح البسكوت كده بالمنظر زي ما انتوا شايفين كده، عشان الجناب دي تاخد لون وتتحمص معايا. هتحطيها على الجناب كده وهتدخليها الفرن. اول ما تاخد لون ذهبي فاتح كده هتقلبيها وتطفي عليها الفرن وتسيبيها في الفرن ربع ساعة تلت ساعة على ما تبرد في الفرن وتتحمص معاكي خالص. بصوا بقى بعد ما اتحمصت واخدة اللون فوق وتحت زي بعض، عشان درجة حرارة الفرن كانت هادية. ما تعليش الفرن في التحميص، ما تعليش الفرن، خليه هادي خالص عشان البسكوتة تتحمص براحتها. بصوا شكله عامل ازاي، بجد طعمه جميل قوي. بصوا الفراغات دي ده دليل من نجاح ان هو هش مش مكتوم، وكلها خدت لون. بصوا عامل ازاي جوه زي بره، كلها خدت لون موحد كده، لون حلو. ده بقى مع كوباية شاي بلبن، مش عايزة اقول لكم بجد طعمه حلو قوي. ويا ريت اللي ما جربوش يجربوا، هيعجبكم بجد. ويا رب فيديو النهارده ينال اعجابكم. لو عجبكم ما ننساش الاشتراك في القناة وفعل الجرس واللايكات عشان يوصل لكم كل جديد، عشان نوصل بيكم بإذن الله. مع السلامة.